السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم في القناه ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد الشهيوه متميزه زوينه بزاف، شهيوه فاسيه. انا جيت عند دار حماتي وقلت علاش لا اللي ما نوجدش ليهم هكا شي شهيوه فاسيه. المهم بالنسبه لهاد الشهيوه سميتها بين نارين او المحمر. كنحتاج فيه هنا تقريبا واحد 3 كيلو ديال اللحم، يكون من جهه الكتف او من الضلعه اللي بغيتو. وبالنسبه للمقادير غنحتاج هنايا واحد معلقه كبيره ديال الخرقوم، معلقه كبيره ديال ما عمرش بزاف ديال البزار، ومعلقه كبيره ديال بسبيسه وقع قله مطحونين، والملحه على حسب الذوق ديالكم. وبالنسبه للتوابل الاخرين نحتاج الثومه تقريبا واحد 5 ضروس ديال الثومه، غنحتاج واحد معلقه صغيره ديال السمن وزعفران شعره تقريبا واحد واحد معلقه ونص هكاك، معلقه صغيره ونص ديال المهم على حسب داكشي اللي متوفر عندكم. واحد 2 كاس ديال الزيت اللي غنحتاج دابا، وكاس ديال الماء. غادي نمشي لداك الحيمات اللي عندي وغنبقى كنتك فيهم وكنفلح فيهم. عارفين حنا الكتف تقريبا هنا خديت كتف وقسمته على 2، وكنبقى هكا كنفلحو وكنقطعو على 2 كما قلت لكم، وكنفلحو بحال هكا باش كتدخل فيه العطريه مزيان. هنا غادي ناخذ واحد الزلافه، غادي نجمع فيها كاع ديك العطريه ديالي، خرقوم، سيبيسه وقع قله مطحونين، البزار، الملحه. غنزيد عليها تاني الزيت والعطريه كلها، الثومه، زعفران شعره، الماء وداك الثومه اللي درت حكيتها هكا في الحكاكه، وغنخلط هذاك المقادير مزيان وغادي نشرمل بهم داك اللحم. انا غنبقى ندمج في دوك العطريه ديالي مزيان حتى تخلط باش نخدم بها. انا هنا كيعجبني نخدم بيديا، غادي نبدا نشرمل في دوك الحيمات ديالي ونحاول ندخل ديك الشرموله ديالي والعطريه، نحاول ندخلها في وسط هذوك الحيمات يعني.
ومن بعد ما خليت الحيمات ديالي الليله كلها كترقد ديك شرموله، حتى جيت هنايا تقريبا واحد 5 ديال البصلات كبار غنشلضهم، وتقريبا غادي يكفاني واحد 3 ديال الكيسان ديال الزيت، ماشي 2 3 ديال الزيت ديال المائده، وكاس ديال زيت العود غادي نزيدو حتى تيقرب يوجد ليا. ودابا غادي ندوز باش غادي نقطع ديك البصله ديالي، وغادي نزيد عليها الشرموله الحيمات مشرملين والزيت. فوالا انا دابا شرملت قطعت البصله و يعني درتها على البوطه، غادي نزيد عليها الزيت ديال المائده، غنزيد عليها دابا واحد 2 كيسان تقريبا، وانا غادي نبدا نحط دوك الطريفات ديال اللحم. هنا غادي نبدا كنقلب فيه وكنحاول ندخل فيه ديك العطريه مزيان، وبين ما تشحر ليا وديك الساعه نخليه يطيب. المهم بالنسبه للطياب راه على حسب اللحم واش كيطيب ولا لا. بالنسبه لهنا تقريبا خد ليا واحد 1.5 ساعة ديال المكانه، حيت ما سديتش عليه يعني في البوطه، طيبته في هذا الطنجير هذا اللي كبير. دونك كما قلت لكم خدمني واحد 1.5 ساعة ديال المكانه. وبالنسبه للماء اللي غادي نروي به راني درتو يسخن تقريبا واحد الغلاي كبير ديال الماء، كديروه كتسخنوه وديك الساعه تطرويو به. وبالنسبه لهادشي وهذه كتجي بنينه بزاف وغزاله، يعني كنبدلوا على داك اللحم بالبرقوق دائما، يعني فيما كيكون عندنا هكا شي حد ولا كنبغيو نوجدوا شي شهوه كنديروا داك اللحم بالبرقوق. بالنسبه لهاد الشهوه كتجي زوينه وممتازه وبنينه. هنا انا كيعجبني ندير التحميره حتى لهاد الوقت هذا، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال التحميره، معلقه عامره كبيره ديال التحميره كنزيدها هكا من الفوق. المهم هنا راه مازال ما رويت، مازال ما زعما ما طاب، مازال كنشحر فيه وزدت عليه ديك التحميره. فوالا هنا دابا راه من بعد ما طاب ليا اللحم حيدته من هنايا وديته للفران باش كيطيب. دهنته بواحد شويه ديال السمن ودرتو في الفران، ومن بعد حتى درتو عاد درت هنايا زدت ديك الكاس ديال الزيت. هنا كنت ديجا درت واحد شويه ديال الزيت، زيت ديال العود، زيت الزيتون. ودابا غادي كنبقى نشحر في ديك المريقه ديالي، نشحرها يعني حتى يعني كتدغمر، كتولي دغميره، وديك الساعه كنقدمها. وفوالا انا قدمت الطبق ديالي مع واحد سالاد عاديه. درت بطاطا وباربا، خيزو، الخيار، مطيشه، كل واحد درت ليه شرموله ديالو. سلقت الروز حتى هو درت ليه شرموله ديالو، باش هكا واخا كناكلو سالاد كناكلو كل حاجه مشرمله بوحدها. هادو الحيمات من بعد ما تحمروا كيما قلت لكم دهنتهم بالسمن مزيان ودخلتهم هكا للفران يتحمروا. هنا مازال يلاه قلبتهم، نعاود نحمرهم على جهه اخرى حتى كيتحمر هذا كيولي اللون ديالهم ذهبي، وديك الساعه كنقدموهم. النهائي ديالها
ديال الطبق ديالي اللي كيف ما قلت لكم سميتو بالنراين. بالنراين تقريبا يعني المفهوم ديالها هو انه كيطيب بين يعني جوج ديال العافيات، يعني فوق البوطه وفي الفران. كاين اللي كيقليه في الزيت، انا ما كنبغيش نقليه صراحه، كنديرو في الفران. كاين اللي كيقدموه هكا غير هذوك الطريفه د اللحم مع سلطه والتغميره كيديرها في هكا في طبيصلات بوحديتها. كل واحد وكيفاش كيقدم يعني الطبق ديالو. انا كيعجبني هكا تكون التغميره يعني مع الحماد ديالي كتجي بنينه وهائله هائله بزاف. تقدروا يعني ماشي ضروري تكون عندكم واحد الكونتيتي كبيره عاد تقدموا على طيبوا، يعني يقدر يكون عندكم غير واحد طريفات ديال اللحم غير قلال وتقدموهم. فهذا هو الشكل النهائي ديالي. كنتمنى من كل قلبي انه يكون عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو ليا فراسكم بزاف.